des opérations de piratage les plus spectaculaires de ce 21e siècle s'est déroulée la veille du réveillon 2010. Un bon nombre de personnes se téléphonent à l'occasion du Nouvel An, lorsque soudain, les abonnés de cet opérateur téléphonique à la renommée internationale commencent à entendre des échos dans leurs conversations. Conjecturant une panne générale causée par une surcharge du réseau, les clients ont contacté le service technique de l'opérateur. Ils ont constaté, dès lors, que les employés du service étaient en panique et qu'ils n'avaient pas le contrôle de la situation. غرامي بالبيراتاج ما بداش اليوم ولا البارح. من انا صغير في الليسي كنت مغروم يعني بالريزو وليزاستيوس اللي فيه. بديتها بحكايات خفاف في لي سيونس دو تي بي، كنت نسكر في لي ماشين تاع صحابي، نخرج لهم دي فينيتر داليرت سور لو ايكرون ونضحك عليهم. En juillet 2009 عملت un stage في un opérateur téléphonique tunisien. السtage بتاعي ما كانش صعيبة برشا كأي stage في تونس. Donc j'avais pour mission la supervision du réseau informatique. En plus de ça يعني العباد اللي كانت تخدم غادي ما مش حاجة كبيرة في الدومين، ظاهرين في اشتراهم داخلين بالمعارف. كنت نعدي نهار كامل نتفرج في الإكران في لي لوج، ما فما حد شيء، حالة عادية. نهارين الأولى كنت نافح صباح، من بعد وليت نهار كامل فيديوهات فيسبوك وانترنت. في نهار من النهارات صارت مشكلة على الباز دو دوني HLR. كلموا عارفي بالتليفون حل سيسيون على ديستانس من ماكينتي. يا اخي وقت عرفت اللي الباز دو دوني اكسيسيبل على ديستانس واللي ما فماش فلتراج ماك في الريزو. قلت خلينا نجرب ندخل على الباز دو دوني، وفي الخدمة البعلي اللي يخدموا فيها جيتي سيغ اللي باش نلقى يعني اون فاي كلكو بار. حسيلو بديت نبربش باش ندخل على الباز دو دوني، جبت ماتيريال الخدمة نتاعي وغادي وين لقيت المصيبة. المصيبة سي كو الباز دو دوني طلعت فيها ان كونت اكتيفي سوبر ادمينستراتور و افيك ان مود باس اللي هو فريمون لو بلو ديبيل دو موند. 1 2 3 4 5 كيفاش كريتو مود باس en utilisant يعني تكنيك مستعملة برشا في الكريبت اناليز اللي هي البروت فورس. En fait البرانسيب نتاع لاتاك هذيا سي كو تبدا تجرب في لي كاركتير بالحرف، بلو لو مود باس طويل واصعب بلو الوقت يعني باش تلقاه اطول. مي في الكان تاعنا مود باس من 1 ل 8 الحكايه ما شدتنيش اكثر من نص ساعه. اون فوا لقيت بروبليم قررت باش نمشي لعارفي نحكي له على الحكايه، وهوني لو شوك فريمون اقوى واقوى وطارت لي على الاخر فيك انا مازلت كيف قلت له فما مشكله في الباز دوني. قام يعيط عليا اش مدخلك في باز دوني وش تعرف منها انت باز دوني ومازلت تدخل باز دوني ما عادش تحط سيرفونيه.
لو خممت في الرياكسيون الكل اللي كانوا ينجموا يصيروا، ما عمري ما كنت نتصوروا باش يعمل لي هكاك ويقوم يعيط عليا. نرفزتني برشا الحكايه، فديت على الاخر يا اخي، قلت مانيش باش نعديها له بالساهل. بديت نخمم كيفاش نجم نكسبلواتي الفاي هذايا، جوست بعد ستاج عديتو شهر نجرب في دي تكنيك يعني يعاونوني باش نعمل الحكايه هذه. وما نكذبش عليك بديت نقيس شويه، مي ابخي كل ما نذكر كلام عارفي واكل بوان يعني لا فاي هذايا اللي تي ديبيل، نقول خلينا نزيد شويه، هي سيغمون يعني ان موان دونتري على الباز دو دوني. قعدت نتبع فيهم وسكاني في السيت نتاعهم، لين نهار من نهارات دقهم ربي حطوا سيت جديد، لقيت فيه من فاي اللي هي اسمها ريموت فايل انكلوجن، خلتني نابلودي ان شوفال دو 3، وما كي شوفال دو 3 هذاك جي اكسيدي على لو ريزو، ومن غادي جي بلو بينغي يعني باز دو دوني. وقتها جي اكزيكوتي ان سكريبت نتاع مانتيان داكسي اللي يخليني ندخل في اي وقت على السيرفور، فسخت لي تراس من لي فيشي لوج ومشيت على روحي. خممت في الدات اللي نجم نعمل فيها ضربتي، قلت ليلة ريفيون باش هكاك تجيهم ضربة اللي بالضبط كيما نقولوا نحن. Ce type d'attaque touche des sociétés de toute taille. Les intrusions ont souvent eu lieu à des heures stratégiques. Un week-end ou les jours fériés sont propices à ces attaques. C'est là où les hackers pénètrent le système téléphonique de la société visée en cassant le mot de passe de la base de données, employant souvent des techniques de brute force. Il est possible, grâce à ce type d'attaque, de perturber tout un trafic téléphonique en changeant la correspondance entre email, identité internationale d'équipement mobile, et les numéros de téléphone. En plaçant sa propre email dans la base de données, un pirate peut avoir le contrôle total sur les conversations téléphoniques. Le succès de cette attaque était inespéré. Même s'il avait bien préparé son coup, il était le premier surpris par les dégâts causés par cette opération. ما عمري ما كنت تصور روحي نهار باش نعمل ضربة كيما هكايا، ما شلق بيا حد، ما فيق بيا حد وما شك فيا حد. حكاية عملت بوز كبير سور انترنت سور لي ريزو سوسيو، وحتى في الفاك سمعت العباد تحكي عليها، سي سكي ما دوني اونفي انا باش نكمل في الدومين هذايا. من بعد En 2010 en parallèle مع قرايتي كنت نروح للدار نقرا لي دوكيومون سور انترنت وكتب على البيراتاج انفورماتيك. خلات لها سيغتان نيفو اللي البيراتاج تاع لي كونت فيسبوك ولي ريزو واي في نتاع القهاوي، حكايه نتاع ولاد صغار. وليت نلوج على لي سوليسيون باش بيراتي لي كونت بانكير لي ريزو دونتربريز الكبار، ومن الاول كان جوست بور لو بليزير باش نتعلم ونشوف كل شيء، وين جا نهار اللي كل شيء تبدل فيه. بديت نتعرف على بوكو دو بيرات انفورماتيك، خلطت حتى دخلت في الريزو نتاع لي بلاك هات. لي بلاك هات هذوما سو سون دي بيرات مال انتونسيوني، عباد مسكره في ريوسها، لي زاكسيون تاعهم الكلهم باش يربحوا الفلوس، باش يربحوا عباد اخرين. ولينا نتلموا ديسكريتمون، نيشونج نو زيدي، نحكيو على لي نوفيل تكنيك دو بيراتاج، حتى اون اورغانيزي دي زاتاك كوليكتيف باش نربحوا منهم الفلوس. نهار قاعد سهر في الدار ترونكيل كالعاده، جاني تليفون من عند عبد ما نعرفوش، سالني قال لي انت فلان الفلاني، قلت له وي، قال لي راهو لازمنا نتقابلوا لو بلوتو بوسيبل وعندي ليك افر العمر. قلت برا خلينا نشوف شنو الحكايه، اون سي دوني رونديفو في قهوه. كي تقابلنا قال لي راني سمعت عليك برشا وعندي مده نلوج عليك، وين ما بروبوزي اون سوم دارجون خياليه باللي تتصور ما تنجمش يعني. دخلت لها اون كونتر بارتي كنت يلزمني نسرق ان دوسيي من انتربريز، قاعد مركز ياسر على حكايه لو دوسيي، واكد لي اللي الحكايه هذيك ما لازمهاش تخرج. فرانشمون الحكايه دخلتني بعضي على الاخر، قعدت نخمم بين الفلوس اللي كان باش ناخذهم باش يبدلوا لي حياتي الكل،
وبين الريسك اللي باش ندخل فيه كان نعمل الاكسيون هذيا وكوت شديت والحكايه هكا. خممت برشا ما نكذبش عليك، وبيني وبين روحي قلت الفرصه هذيا ما عادش باش تعاود حياتي كامله. من فوا خديت الديسيجن تاعي كلمت الراجل تفاهمت معاه، حبيت نعمل ريبيراج بحذا لونتربريز، وكي خلطت الغاديك لونتربريز هذيا ما طلعتش كيما انا كنت نصور. يافي دي كاميرا دو بارتو، سيكوريتي، لاكسي ليها كان بالبادج مانياتيك. ما دخلت بعضي، ومن وقتها وليت نعمل نقعد نهار كامل في كافيتيريا بحذا لونتربريز نخمم ونخمم كيفاش باش ندخل. دورت مشيرات الكل ما لقيت حتى سوليوشن، وكيما لقيت بها وين قلت لا سول سوليوشن هي اني نستعمل لا فاي هيومان. وماك تعرف انت لا فاي هيومان ميم افيك لي بلو غران سيستيم دو سيكوريتي او موند تقعد هي اقوى فاي. نهار مشيت لك الكافيتيريا متاع العاده كان نذكر مليح يظل بالجمعه، وقعدت سراح في لونتربريز خمم كي العاده كيفاش باش ندخل تقريبا هي ساي هكاكا. وطفله سمحه برشا خرجت من لونتربريز، وبالزهره جات الكافيتيريا متاعنا خذيت قهوتها وقعدت في الطاوله اللي بجنبي. غزرت هكا على اليمين على اليسار، ما خلطت عليها حد، قلت هذه هي فرصتي وما يزنيش الرجاء. هزيت قهوتي مشيت قعدت بحذاها، مع السلامة شحوالك، وضربنا اللغة متاع الولاد الكل يعني. وبالكلمة جو لوي بروبوزي باش نعملو قهوة بعد خدمتها، وطلبت منها نمروها. هكاكا وجبت تليفوني، وهي كي الناس مليح تمل عليا في نمروها بالنمرو، وانا وقتها نخمم في حاجات معها. عطلناوش كيفاش باش نعاود بادج كيفو في الفورما وفي لي دوني نتاع البوس اللي فيه. وفي البيريود هذيك شلقت اللي ما فماش برشا دي زونتربريز يستعملوا في الاكسي بار كارت مانياتيك. اون شيرشون بيان عرفت اللي كانوا يستعملوا ان سول تيب دو ليكتور بور كونفيغوري لي كارت هذوما اللي هو Ce type de lecteur fait une faille par buffer overflow. C'est une faille في الميموire اللي تخليك que tu exécutes un code arbitraire. Donc انا j'ai injecté un code malicieux sur la puce وهي باش تخلي الليكتور هذايا يتصرف comme si la carte يعرفها من قبل. جمعتين هكاك رجعت لونتربريز، دخلت من الباب الكبير في دي بي سي نتاعي، مع اساس في الدخول غزرني بيزارمون فيكو اول مره يشوفني. ميم سي انا من داخل خايف على الاخر، جي اسيي دو غاردي مون سون فروا، ضحكت له وسلمت عليه وتعدي. اون فوا حديت الباج نتاعي تحلي الباب ونجمت.
البلو اللي لقيته سيتي ان هارد توكن هو اللي خلاني ندخل على السيسيون المسكره نتاع البي سي. En fait, le hard token, c'est un équipement hardware, il est USB ou la carte à puce. Il est utilisé comme un moyen d'identité ou يستعملوه pour assurer une authentification forte في بلاصة الباسورد. Le 10 décembre 2010, un vendredi loin d'être comme les autres, alors que les employés d'une entreprise multinationale s'apprêtaient à rentrer chez eux. Certains ont commencé à recevoir instantanément des mails douteux sur leur boîte de réception. Grande était leur surprise lorsqu'ils ont découvert des conversations entre le directeur général et sa secrétaire. Des mails équivoques qui révèlent une opération immense de détournement de fonds et de corruption. De nombreux devis révélaient des sommes d'argent astronomiques dépensées dans du trafic de drogue. La nouvelle s'est répandue comme une traînée de poudre dans l'entreprise. بديت نلوج على الديسكتور ما لقاش الدوسي اللي حاجتي بيه. من الاول ما لقيت شيء اللي حليت البوات ميل. بديت نقرا بالميل اللي لقيت كونفرساسيون بين لا سكرتير و لو بي دي جي في دي دوكيومون تاع توزير كوربسيون ترافيك شانتاج حتى كان يخمم باش يطرد خدامه باش يظلمهم يعني ويدخل في بلاصتهم مع عباد اخرين يتكلفوا له ارخص وكل. من الاول ما عرفتش نعمل يا اخي جبت من بعد الفلاش وحطيت تو لي دوكيومون عندي. بعد ما تيليشارجيت لي دوكيومون الكل حطيت تو لي امبلويي اون سي سي على الميل بعثت لهم البوات نتاع السكرتير تو لي فيشي اللي لقيتهم قلت خلينا نفضحوا انا هذا. سكرت البي سي رجعت كل حاجه في بلاصتها وخرجت كلش عليه حتى شيء ما صار. كلمت الراجل اللي تفاهمت معاه من الاول وقلت له الدوسيي اللي تفاهمنا عليه مش موجود في حتى بلاصه على الديسك دور وحكيت الميل اللي بعثته يا با يو دو رياكسيون من البي دي جي ما سمعت عليه حتى شيء ما تفضحش عمل روحه وقلش عليه ما فما حتى شيء سو كيفاه انا ليلتها هبطت كل شيء سور انترنت وفضحته. الحكايه هذه تعدى عليها اكثر من شهر. نهار احد قاعد في داري متفاهم مع اصحابي باش نعملوا قهوه نوقز الباب خرجت يا اخي. السلام عليكم تفضل بابا. سلام تسليم معايا؟ ايه تفضل حاج ناديك الشرطه معاك. Des milliers d'opérations détruisent des sociétés entières chaque année. Des empires sont même parfois touchés par ces piratages. Des centaines d'employés parmi des patrons, des chefs de service ou même de simples fonctionnaires sont annuellement limogés, résultat de l'inadvertance d'une seule personne. Les médias du monde entier ont relayé l'information et une enquête judiciaire a été ouverte. Un mandat de dépôt a été déposé à l'encontre de ce pirate qui a réussi à faire tomber, une fois de plus, une entreprise multinationale. اسمي سليم 26 عام ingénieur en réseau informatique et télécommunications. Tao expert en sécurité informatique. عايش كالعباد الكل. عندي عائلة. عندي أصحاب. وساعة لساعة تظل لي باش نبلبصها.
toute cette histoire aurait pu être réelle. Peu de choses séparent notre fiction de la réalité. De nos jours, le manque de contrôle d'accès dans le monde professionnel conduit à de nombreuses attaques pouvant détruire les plus grosses sociétés du monde. En 2013, plus de 160 millions de numéros de cartes de crédit ont été volés par 5 pirates aux États-Unis. Ces hackers ont pénétré les systèmes informatiques de plus de 15 sociétés, parmi lesquelles on retrouve l'opérateur Nasdaq. Le préjudice estimé est de 300 millions de dollars. Le groupe Carrefour est également concerné par cette attaque depuis au moins 2007. Environ 2 millions de numéros de cartes de crédit ont été récupérés par les malfaiteurs. Le manque d'attention et de sécurité des systèmes informatiques des entreprises les laisse vulnérables à tout type d'attaque. 71% d'entre elles ont déclaré avoir subi une intrusion au cours de l'année 2011, selon une étude réalisée par le géant américain de sécurité informatique Symantec. Symantec a consulté 3300 entreprises dans 36 pays. Au niveau international, 20% des entreprises évaluent les pertes annuelles causées par ces attaques à au moins 140 000 €. Le contrôle d'accès est devenu un enjeu majeur pour les entreprises. Les gérants et experts en sécurité ont réalisé que les cibles ont évolué. Avant, les pirates s'attaquaient aux infrastructures. Aujourd'hui, ils s'attaquent aux informations. Et il est impératif de mettre en place les stratégies adéquates pour empêcher ces attaques. Mieux encore, de faire prendre conscience aussi bien aux professionnels qu'au grand public les risques et dangers d'une quelconque négligence.